السلام عليكم. هذا هسه احنا حاليا بشط العرب، اللي هو هذا من ابو صخير، وهذا جسر القرمة، وهذا الماي اللي مال القرمة مال شط العرب، ماي احمر طحالب، يعني ماي سام. هاي مثل ما تشوفون بالصورة.